ما بعرف ليش عمي بيضل يلمح بالحكي كل الوقت. طبعا انت بتتضايقي من حكيه. ليش انت بتتضايق من حكيه؟ انا؟ لازم اتضايق يا ترى؟ كلكن نفس الشيء. كيف؟ شو يعني كلكن نفس الشيء يا ترى؟ عم تحكي عني فهمت، بس مين في كمان؟ هذا ما حكيت شي شبك. انت بتتضايقي ولا لا؟ جاوبيني. بنوب ما بتضايق. ليش هيك عم بتعيطي؟ ما عيطت بنوب. شو هاد لكان؟ ليك هيك عم بتعيطي؟ وانا شو انت؟ انا كمان ما بتضايق منه، هيك عم بقول. وليش؟ قلتي لي ليش؟ طيب ماشي انسى. لوين؟ بدي روح جيب مي اذا بتسمح لي. جيبي لي معك. تيس. شو قلتي؟ شو قلتي؟ ما قلت شي؟ سمعتك يا خانم. شي بتقولي دب وشي تيس؟ شو عم بصير معك؟ شو كل هالحيوانات اللي براسك؟ مو سمعت لك الا شو السؤال؟ اهدي شوي هازان، اصحك تطلعي فيه. يا الله دخيلك. لا ما بدي اطلع بعيونه. هلا اذا بستا معقول تضربني كف؟ انت سمعتي اللي قلته معك؟ انا كان لازم اقولها بقلبي، بس بعد ما قلتها بصوت عالي تورطت مو هيك؟ ايه تورطت. مزبوط. خلص بكفي. تفضل واعطيني لي كم. شرف مصطفى. تسلموا ايديكي. صحتين وعوافي. اعطيني نص خبزتك. مساك حبيبي. شو حماتي لوين؟ خلص بلشوا انتو، انا ماني جوعانه، رح شوف حفيدتي واجي. امي بعطي نفس لحتى تاكل معنا. ماشي. تعي. شو نفسنا مثل صغيرة؟ إن شاء الله تنام شي ساعة. يا شباب طلعوا فيني، بدي أقلعكن، معكن 3 سنين بالكتير. ليش بقى أخي؟ من هلأ ورايح بتلاقوا بنتين تتجوزوهم. بنت أخي أميرة بيتنا إجت ولازمها غرفة، تجوزوه وفرقونا بريحة طيبة. تفضل شوف هي قلعونا. أنا أخدي رجلي على الموضوع. ما بقبل أخي، التوأم بقيانين معنا. ها والله لولا مرت أخي نفس ما حدا بيعطينا شقفة الخبز بهذا البيت. سمعونا. اوه فاتح بيك، صار لك لسان وعم تحكي. روقي مرت أخي، مو هيك قصدي. أنا كنت رح أقول نسوان إخواتي وما طلعت معي. لك حدا اللي ما عم بفهم ليش دائما اللي بدي أحكيه ما بيطلع معي. شو بدك تساوي يا أخي؟ أنت كمان هي قدراتك نصيب. خلص خبصته ومشي الحال. ايه حكيت وزعلته مني. إيه لتكبر شوي، إذا أختها بلم سمحت لها بيتشاركوا نفس الغرفة. ايه انا موافقة، جيبوها هلأ لو سمحتوا، انا بهزها بس تفيق. روي بنتي، بالأول خلي عمك يندعك، ايه يعني يهزها وتفقس نومته كم سنة، ما له أحسن من حدا، وبعدين بتحملي الرأي عنه. ايه كأنك عملت كل هالشي.
شو هالحكي؟ ليش أنا كم مرة هزيت بالم لحتى تنام؟ مصطفى مشان الله اسكت بقى، لا تخليني انشر غسيلك. طاهر، لا بقى تحلق دقنك عالطالعة والنازلة، اتركها تطول ربيها، الأب لازم يكون مشورب مشان يكون إلك روزة. هيك قلتك بربي دقن؟ شايفين كيف؟ عم يتطلع بمرته، إذا رح ترفع حواجبها ولا رح تتبسم له، على هالأساس بيتصرف. كأنه إذا أنا قلت لك مصطفى حلق شواربك ما رح تحلقهم يعني؟ أهلين والله. بلشنا. مرت أخي بشرفك انطري إياه. طلع فيني حاجة تعلق، لا تخليني أقوم أرفسك رفسة جيبك برات البيت. ايه مرت اخي، قولي له يحلقون. طاهر بكفي. يلا آسية. مصطفى اصحك احكي. اوعي آسية. مصطفى، آسية أنا لا تقربي عليها. احكي. آسية آسية كني بقى. أنا منطية من الثانوي لليوم ما مديت شفرة عليها، مرتي على عيني بس ما بمشي بالشارع بلدان، كل الناس بيعرفوني مشورب، بمشي الحال يا مرة مستحيل، حاجة تعبوا راسها انتو، ما رح احلاها. لا اخي ما رح يصير شيء. آسية بكفي، خلص. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz. يا روحي، تعي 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 تعي. يا روحي. يلا بنتي لا تلعبي بأكلك، يلا. مساك ابني. يسلموا أمي. صحتين. طاهر ونفس نايمين؟ والله ما اجى من قلبي فيقون، انهد حيلهم على الآخر. ايه يناموا لهم شوي. لوين رايحين انت وياه؟ شو مو انت قلعتنا أخي؟ طولوا بالكم شوي، معكم 3 سنين لسه. لا حبيبي ما ضل وقت ولا غيره، هن الاثنين صاروا قد الشناتير ورح يختيروا. صار وقتكن، يلا لاقوا بنات حلال لنجوزكن ونفرح فيكن، بس إذا بدكن أنا لاقيلكن إيه تكرموا. لا ارتاحي. لا الأحسن أنا حل هالقصة، بكفينا، بخاف يصير فيكم مثل أخوكن. مصطفى ما رح تحكي لك شي بنو؟ مرقية آسية مرقية. خليك تحلق دقنك ها. أمي شو هالحكي اللي عم تقولي؟ في ولاد مو حلوة، ما بيصير أمي. عفوا مصطفى بيك، خلينا نفهم رجاءً، اللي بيهمك دقنك مو الحكي اللي بينقال على مرتك، ما هيك؟ ايه شعر دقنك أهم مو؟ لك هذا ما له أي شعر يا مرة، شوارب طول بعرض فاتحين جناحاتهم وعم يطيروا طيران. على شو عم تضحكوا؟ يلا نقلعوا خلصوني. وقف انت.
بدك تروح توصل الأولاد بالأول. يا أولاد يلا حاجة أكل، يلا يلا خذوا شنطيكم، يلا بنتي يلا تحركوا تحركوا، خلصوني بسرعة. فاتح سمعت يلا أخي ماما. أنت لهلأ في عندك شغل، بس أنا اللي تقلعت. يلا حاجة لعيبة هو لطعمة أي أنت شغل؟ وياه. دخيل الله اللي بتشبه عمها إيه؟ يلا روح. إيه دخيله أنا يا عمري. هالدقن بدي اياها أنت. تنحلق مصطفى. أنا ما عاد حابة إني بوس فرشاية أسنان. ما رح أحلى، لكن بفضل هالفرشاية صار عنا ولدين آسية وعايشين مع أحلانا. شو صار هلأ؟ ولك لا تقللوا أدب قدامي. امسكوا لسانكم شوي واحكوا مثل الخلق والعالم، لك تضربوا بهالشكل، قليلين الأدب. شبك يمي كأنه بعمرك ما جبتي أولاد. أستغفر قليلين الله على أدب. هالقصة. رح تحلقها حبيبي، ما رح أحلى، رح تحلقها. ما رح أحلى ابنه. دخيل هالوش الحلو، دخيله أنا ما دخيله. هات البنت لهون. احلقها، ما رح أحلى، احلقها مصطفى، ما رح أحلى. بدك تحلقها. أيوة تفضل يا بيك، هاد الشاي. تفضلوا. دقيقة، وين النيلوفر؟ طلعت الصبح بكير يا بيك. كترانين طلعاتها بهالفترة هي، بس ترجع بعرف كيف حاسبها. قرب لي الخبز طارق. بصراحة لو فيني كون هنيك وشوفه وهو عم يتكلبش. الو، شو صار علي؟ فرهاد نحن رايحين نجيب جينجو. ايه كتير منيح، استعجل. شو قال لك؟ لازم نروح على القسم. علي رايح يجيب الكلب هلأ.